السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا في قناة أصالة تي في. أسعد الله أوقاتكم دائما بكل الخير. هنتكلم في فيديو النهاردة عن أدوية علاج الكحة. الكحة زي ما كلنا عارفين نوعين، إما إنها تكون كحة جافة أو كحة مصحوبة ببلغم. هنتعرف بداية على أنواع أدوية الكحة وكيف يمكن علاج الكحة الجافة وكذلك علاج الكحة المصحوبة ببلغم سواء للأطفال أو للكبار. أنواع أدوية الكحة: مضادات السعال، ودي أدوية بتقلل من ردة فعل الجسم أثناء الكحة زي الأدوية اللي بتحتوي على المادة الفعالة الديكستروميثورفان. المقشعات أو الأدوية طاردة للبلغم، ودي أدوية بتساعد على ترخية البلغم والإفرازات المخاطية وتساعد في التخلص منها، مثل الأدوية التي تحتوي على مادة الجوافينيزين. مذيب للبلغم، ودي أدوية بتحتوي على مواد فعالة تذيب البلغم أو تنظم البلغم، مثل الأدوية التي تحتوي على مادة الكربوسيستين. مضادات الهستامين، ودي أدوية بتقلل من إفراز الهستامين مما يقلل الاحتقان والإفرازات في الرئتين أو الإفرازات التي تفرزها الرئتين، زي الأدوية اللي بتحتوي على البروموفينرامين. كذلك مضادات الاحتقان أو الديكونجستانت، ودي بتعمل على تقليص الشرايين في الرئتين والأنف مما يقلل الاحتقان، زي الأدوية اللي بتحتوي على الفينايل إفرين. علاج الكحة الجافة: أدوية كتيرة لعلاج الكحة الجافة، هنذكر منها بعض الأمثلة المهمة. على سبيل المثال بالنسبة للكبار في النوتوسيل شراب أو السيلجون أقراص أو السيرينول شراب، أو الأدوية المصنعة من الأعشاب زي الإفروسبان أو الإيفابرونت شراب، ودي أدوية بتكون مصنعة من الأعشاب وما فيهاش أي مواد كيميائية. جرعتها بتكون ملعقة كبيرة 3 مرات بعد الأكل. أما في حالة الأطفال أكتر من 5 سنوات ممكن ياخدوا ملعقة صغيرة من هذه الأدوية 3 مرات في اليوم. أما الأطفال الأقل عمرا ممكن ياخدوا نقط أو لبوس للأطفال أو للرضع زي السيلجون فيه منه لبوس وفيه منه نقط. جرعة اللبوس بتبقى مرتين، لبوسة الصبح ولبوسة بالليل بالنسبة للأطفال أو الرضع، وبالنسبة للدروبس أو النقط بتحدد الجرعة بمعرفة الطبيب حسب وزن الطفل. علاج الكحة المصحوبة ببلغم: هناك أيضا العديد من الأدوية التي تستخدم لعلاج الكحة المصحوبة بالبلغم. للكبار في أدوية عديدة زي البرونشيكام شراب والميوكوسول شراب والألترا سولف شراب والميوكو شراب، ميوكوفيلين، فاركوسولفين، والأولفنت شراب. كل الأدوية دي أدوية بتحتوي على مذيبات للبلغم أو طوارد للبلغم، وفي بعضها بيحتوي على مواد بتوسع الشعب الهوائية زي الميوكوفيلين والفاركوسولفين والأولفنت بتحتوي على مواد بتذوب البلغم ومواد بتوسع الشعب الهوائية. بالنسبة للميوكوسول في منه أطفال وفي منه كبار. أما في حالة الأطفال يمكن أخذ ملعقة صغيرة من الأدوية السابقة للأطفال أكبر من 5 سنوات، أو ممكن ياخدوا النقط أو اللبوس للأطفال الأقل في العمر زي البيسلفون نقط أو الأمبروكسول نقط أو الكاف سيد لبوس أطفال ورضع. الكاف سيد لبوس في منه أطفال وفي منه رضع، وبيحتوي على مادة الباراسيتامول، ودي بتعمل على خفض درجة الحرارة. جرعة هذه الأدوية للكبار ملعقة كبيرة 3 مرات بعد الأكل، وبالنسبة للأطفال ممكن ملعقة صغيرة مرتين إلى 3 مرات، أو ممكن يستخدموا الدروبس زي الأمبروكسول أو اللبوس زي الكاف سيد لبوس الصبح والبوسة بالليل. ملحوظة مهمة: في بعض الأحيان الكحة ممكن تكون مصحوبة بعدوى بكتيرية، وفي الحالة دي لازم ناخد مضاد حيوي. الحالة دي بتبقى مصحوبة غالبا بارتفاع في درجة الحرارة، وهنا يجب أخذ مضاد حيوي. المضاد الحيوي ده بيحدد بمعرفة الطبيب حسب الحالة وحسب العمر، وبناء عليه بيكتب الطبيب للمريض التركيز المناسب والنوع المناسب وبيحدد له الجرعة المناسبة. بكده فيديو النهاردة يكون خلص. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، واللي بيشوفنا لأول مرة فضلا وليس أمرا يشترك في القناة ويفعل زر الجرس علشان توصلوا دايما فيديوهاتنا الجديدة، ويا ريت نشارك الفيديو عشان توصل المعلومة لحد ممكن يكون محتاج لها أو بيدور عليها. شكرا جدا لكم على المشاهدة، ونشوفكم دايما على خير، وربنا يسعد دايما أوقاتكم،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.